فارق. نيجي بقى للفيديو اللي بعده في عز وجود اكرم توفيق قبل الاصابه. نسمع الفيديو. اللاعب محمد هاني مركز باك رايت لاعب في نادي الاهلي. احب افكر جمهور الاهلي ان اللاعب ده اللي لعب ماتش الباير وكان نجم الماتش. اللاعب ده طلعنا بعد الماتش وقلنا انه يستاهل يلعب في دوري اوروبي وانه افضل باك رايت حاليا في افريقيا. ملحوظه، ناس كتير مش واخده بالها ان اللاعب اللي يقدر يظهر بمستوى كويس امام ماتش الباير يبقى اللاعب عنده الامكانيات، بس كل ده بيرجع للمدرب. المدرب ساعات بيطلب من الباك رايت. كنت دايما عارف ان محمد هاني باك رايت كبير قوي وعنده امكانيات كبيره، ودايما المدرب ساعات بيغلط في انه يوظف حد مكانه وبيطلب منه ان هو يزيد وبتترد في ظهره، ودايما المدرب بيبقى له بصمه على اي لاعب. وقلت يا جماعه محمد هاني مش ذنبه ان الكره بتترد في ظهره، وهو الراجل موسيماني بيطلب منه الشق الهجومي وبيأكد عليه انه